Hi guys، اجي نوريكم les parfums اللي عندي ديال زارا ليش كيشبهوا ونوريكم ال dupe ديالهم في les parfums ديال haut de gamme. Hypnotic Vanilla هو ال dupe ديال ديور. انا غادي نحط لكم بارفان هنايا بالجنب، هو هذا. Donc les notes اللي فيه vanilla bien sûr، فيه كراميل وهو حلو. المهم un parfum اللي شوية حلو، البنات اللي كيعجبهم بارفان شوية ثقيل. عندنا زارا Lightly Bloom، فيه واحد الريحة غزاله الصراحه، هو ال dupe ديال Miss Dior. Donc هذا البنات اللي عزيز عليهم داكشي fruité، داكشي يكون floral، هذا floral ماشي fruité، pardon. هذا فيه ريحه ديال les fleurs ديال الصيف، ديال انتعاش ونقا. وعندنا Nude Bouquet Blush، هذا تقريبا وهذا بحال بحال، غير هو هذا شوية فيه sweet، فيه الحلاوة اكثر. Donc بجوج بهم تيقولوا بلي هما ال dupe ديال Miss Dior. Donc نتوما خذوا اللي تعجبكم فيهم، هذا وهذا. هذا الصراحة الريحة ديالو ريحته نقية ديال بصح، حتى هذا زوين. وعندنا زارا Fields at Nightfall، انا غنحطو لكم حتى هو هنايا ونحط لكم ال dupe ديالاش. هذا احسن واحد عجبني، انا ساليتو اصلا déjà، راه مسالي، خليت غير القرعة باش نوريها لكم قبل ما نلوحها، ما لقيتوش. Donc نقلب عليه ان شاء الله باش نعاود ناخذو. هذا فيه ريحه العود زايدة على ريحه les fruits، donc فيه واحد الريحة غزال. و déjà ملي كنديرو كان كيجيني عليه بزاف ديال les compliments، تيقولوا لي ريحتك زوينه. Donc هذا واعر. هانتوما les notes ديالو، راه داخل فيهم اول note فيها هي الخشب. Donc c'est غزال، العود فيه واحد العود خفيف، الريحة ديالو فنه، احسن واحد. وهذا ال dupe ديال Zadig Voltaire، انا نحط لكم التصويره ديالو هنايا، حتى هذاك فن، ولكن هذا ال dupe ديالو parfait. وهذا الريحة ديالو، الا بغيتو تسولوكم الناس الريحة ديالكم parfait، هذه هي الريحة اللي كتكون signature. Donc كاين شي واحد ريحته كتكون différente. دابا هادو اللي fruité، وهذا كاين بزاف ديال الريحات fruité، ولكن هذا احسن واحد. عندنا زارا Amber Fusion، حتى هذا ريحته زوينه، باينة من السمية ديالو داخل فيه العنبر. Donc في les notes ديالو كاين العنبر. انا نعطيكم ال dupe ديالاش، وتيقولوا هو ال dupe ديال Xerjoff. Donc انا نخلي لكم التصويره ديالو هنايا، نخلي لكم التصويره ديال الاخر هنايا، ولا لقيتو هذا خذوه. عندنا هذا زارا Red Temptation، صراحة هو ريحته زوينه، ريحه زوينه. انا نقول لكم هو ريحته شوية قاصحه. Donc هذا la note الاولى فيه العنبر، انا كنشوف لكم les notes هنايا. Donc العنبر، المسك، sweet، وفيه شوية ديال spice. Donc ريحته شوية différent، ولكن صراحة زوين حتى هو، long lasting الا بغيتو شي حاجة كتبقى et en même temps شي حاجة اللي زوينه. ولكن هذا بالنسبة لي انا ماشي ديال الصيف، ديال البرد. الصيف خصو شي حاجة شوية خفيفة fruitée باش تبقاي تحسي براسك منتعش. وهذا هو le dupe parfait ديال Baccarat Rouge. Donc اللي بغيتو تشريو Baccarat Rouge وما متاكدينش منها، خذوا هذا. صراحة باش يكون عندك بزاف ديال les parfums كتبغي تنوعي، donc هاد les parfums ديال زارا واحد الحل زوين. So guys, that's it، bye bye، الفيديو الجاي.